يا هلا ومرحبا، أنا اليوم بأكبر وأحلى خيمة رمضانية ببغداد. الديكور غريب جدا ومستوحى من الصحراء العربية. أمسيات رمضانية يوميا تبدأ من الساعة 10 مساء. جربت عندهم بوفيه السحور، أصناف متنوعة من الأطباق الرئيسية، الدجاج واللحم والمعجنات والمقالي حسب الأشياء اللي تحبوها. إضافة إلى السلطات الحارة والباردة. سعر السحور والأمسية 30 ألف للشخص. ولهنا ما خلص البوفيه، موجودة الحلويات والأجبان وأنواع المربيات والفواكه، إضافة إلى ال live station للشاورما والعرايس. وأيضا برا اكو بوثات كلش حلوة تقدرون تتونسون وتتسوقون من عندهم، أو تشربون شايكم أو قهوتكم المفضلة. وصلنا إلى نهاية الفيديو. عنوان المكان السيدية، قاعة بارادايس، موجودين يوميا من 9 مساء إلى السحور.